يقول لك اخوان اثنين، يقول ذاك اليوم تعارك خالهم، اخوان اثنين تعارك خالهم، ففزعوا ويا خالهم. يقول واحد من ذول الاخوان الاثنين طقوه وعوروه، طقوه وعوروه، سبحوه بدمه. فيقول جابوا اخوه، وين جابه؟ رجع علي البيت. واما لاقته، وين لاقته؟ بالباب. شو تقول له؟ والخال والد تقول له كونك كونك جايبه وما سابح بدمه، يما كونك جايبه وما سابح بدمه، ما اريده بعد واتبرى من اسمه. الما يفزع الخالة هذا مو زلمة، الما يفزع وي خاله ما ترضى عليه، ما يفزع وي خاله ما ترضى عليه، ما يفزع وي خاله، ما ترضى عليه، ما يفزع.